سلام الله على كل الحضور الراهي البطران، وبسم الله علي من الحسد وعيون صاحبها. كتبت الشعر لا والله نزفته يا علي سلطان، ولا ادري من علي سلطان لكني بخربها. وداعا للجفاف اهلا هلا بالغيث والوديان، تسيل بكل مجرى والاماني طاحت شعبها. انا اشكي من الفرقة وقل النوم والحرمان، يوم ان الناس تشكي جوعها وقلت رواتبها. انا قلبي تولع في طويلة تلبس الريبان، عبايتها وراها كل ما مرت تسحبها. قديمة تاكل الكامي وتشرب من لبن عيران، حديثة كل موضة في الحسن لازم تلم بها. اذا يوهم عرب صاحت هدى وتشرع البيبان، سنافية وابوها على الكرم دايم دربها. قالوا ركبنا البحر واحنا اهله، ومرينا على الشطان ونقشنا عمان، بيد ديرتن كنا نمربها، ووصلنا تراب امريكا بعهد سعيد بن سلطان. ومن حب البحر اطفالنا تصنع قواربها، ونحن اهل النخيل الباسقات وعذقها الرويان، ورثنا حبها منها نعيش وناكل رطبها. ونحن اهل الصحاري والصحاري للبدوبستان، تحت شمس الظهيرة تستريح وتستظل بها. وانا رعيك يا سمحة وانا رعيك يا ظبيان، وسمحة تروي حلوق النشامة يوم تحلبها. وانا يا رعيك يا سمحة وانا رعيك يا ظبيان، وسمحة تروي حلوق النشامة يوم تحلبها. عمانيين حب الارض عز الدار والسلطان، ثلاث طفلنا يترك حليب امه ويشربها. سلام عليكم.